نحن في منتصف الصيف، درجات الحرارة ما زالت مرتفعة، لحقت لنا لحتى 47 درجة مئوية. الحرائق كانت حاضرة لكن بأقل حدة في الولاية ديالي. الري العشوائي والغير المنتظم مع ارتفاع في درجات الحرارة راح يسبب لنا عدة مشاكل كنا في غنى عنها. كذلك الري يعني بشكل كثير يعني نفقد النباتات فيه. لذلك رايحة ناخذكم معي في هذه الجولة عن كيفية العناية بالنباتات، وما هي يعني الأمور اللي ناخذها بعين الاعتبار باش نحافظ على نباتاتي، وكذلك الأمور اللي نتجنبها باش النباتات تبقى بشكل صحي وجميل. نبدأ بالإضاءة، وأول حاجة ننتبه لها بالنسبة للنباتات هي الإضاءة. يعني النباتات بصفة عامة تحتاج إلى الشمس المباشرة، لكن شمس الشتاء الباردة الساطعة القوية. لكن في فصل الصيف وخاصة أيام شهر 7 و8 نتجنب الشمس المباشرة لمعظم النباتات، حتى وإن كانت يعني محبة للشمس المباشرة. كما تلاحظوا هنايا بعض الأنواع كما هذه نبتة الغازانيا محبة للشمس وما تتأثرش، لكن نبتة السجاد هذا عندي حوض من السجاد ما عنديش المكان باش نوضعه، وضعته هنايا ويتلقى الشمس مباشرة يعني في الذروة ما بين الواحدة إلى الثالثة زوالا. كما تلاحظوا الأوراق يعني دابلة بهذا الشكل لأنه يتأثر كثيرا بالشمس المباشرة. لذلك النباتات يجب يعني نشوف حالتها والوضعية ديالها قبل ما نوضعها في أماكن غير مناسبة لها. لاحظوا حالة الدبول السجاد. كما هنايا السجاد هذا وضعته هنايا في هذه أرض الحديقة، تلقى فقط الضوء القوي بعيد عن الشمس المباشرة. الأوراق يعني صحية، الألوان زاهية، يعني الضوء يعطيك اللون الحقيقي للنبتة وما يدبل وما يخليهاش تدبل كما نقولوا، وكذلك تبقى صحية وغير جافة يعني ما تجفش بشكل كبير. أما بالنسبة للنباتات كما هذه نبتة الكالا محبة للشمس المباشرة، حتى ولو تبقى يوم كامل في الشمس المباشرة ما راحش تتأثر. كذلك نبتة التراديسكانتيا باليدا هذه البنفسجية، وكذلك نبتة الإيفوربيا أو شجرة الحليب تحب الشمس المباشرة وتتأقلم عليها بشكل كبير جدا. أما بالنسبة لنبات السرخس أو نبات الفوجير هذا نوضعه هنايا في الإضاءة القوية. أحيانا يتلقى الشمس على حساب الوقت، لكن الشمس مغربلة. كما تلاحظوا هنايا هي الشمس على الأقل ربع ساعة تلقاها النبتة، لكن تبقى الشمس مغربلة اللي تلقاها من أشجار البرتقال اللي موجودة أعلى النبتة. كذلك هذو النباتات اللي تلاحظوهم كلهم استوائية، لكن الشمس تلحقهم نصف ساعة على ما أظن هكذا أو ساعة، لكن بشمس مغربلة كذلك. لذلك تبقى في حالة صحية ويعطيني الألوان الحقيقية للنبتة. لذلك رايحين ننتبهوا للإضاءة وعلى حساب النبات الموجود عندنا. هذا الزائر الجديد جبت سلحفاة من الريف يعني وخليته هنايا في الحديقة. يعني ما زلت نخاف منه أحيانا، ونخاف من الحشرات ونخاف من جميع الحيوانات، لكن ما زلت ما تأقلمت معه. هذا لاحظت أنه يحب النباتات العصارية، ياكل لي الأوراق العصارية، لذلك جبت له قطعة من البطيخ ياكل فيها. هذا الصديق الجديد. نتكلم الآن على السقي. السقي هو ألد أعداء النباتات أو السبب الرئيسي لموت النباتات سواء في فصل الصيف أو في فصل الشتاء. هنا النباتات لما نحاول نسقيوها أو يلحق موعد السقي ديالها لازم نلاحظ النبتة ونلاحظ التربة. النبتة أول حاجة تعطيك إشارة لأنها تحتاج إلى السقي، هي دبول الأوراق، بهتان الألوان، أو كما تلاحظوا هنايا التفاف الأوراق. هذا دليل على أن النبتة يعني تحتاج إلى السقي. الحالة الثانية لازم نراقب التربة. التربة يجب أن تكون جافة على الأقل السطح الخارجي للتربة، أو يعني نحاول نخربش التربة ونشوف يعني بالأصبع ديالنا كمية الجفاف الموجود في التربة، ومن بعد في الحالة هذه نقوم بالسقي. السقي راح يكون على حساب حجم الحوض وحجم النبتة كذلك، وعلى حساب نوع النبتة. هل النبتة تحتاج الماء بشكل دوري، الجذور ديالها رفيعة وما تقدرش تحتفظ بالماء، أو الجذور ديالها سميكة تقدر تحتفظ
تحتاج أحيانا إلى مدة أطول للسقي. لذلك نقوم بسقي النباتات على حساب النوع ديالها. والسقي انا نسقي يعني ما نحطش كأس، نغمر النبتة او التربة بالماء حتى تتشرب وتتشبع ويخرج الماء من حوض الإصيص. يعني نسقي على 3 فترات او فترتين، يعني نسقي المرة الاولى ونترك التربة تتشرب ويخرج الماء من الحوض كما تلاحظوا، نعاود نسقي المرة الثانية كذلك وحتى تتشبع التربة كذلك، ونعاود المرة الثالثة على حساب يعني لما نسقي تكون التربة كلها مبللة ورطبة. يعني في الوهلة الأولى نسقي وخلاص، نو أحيانا الماء يتخلل في الجوانب وتبقى التربة جافة في المنتصف. لذلك نحاول نسقي على 3 فترات متتالية حتى التربة تتشبع أكثر وأكثر، يعني وتحتفظ بالماء مدة أطول، يمكن أسبوع أو على مرة 3 أيام باش نسقي المرة الثانية بهذا الشكل. هذه الطريقة اللي نسقيها أنا. كذلك الحوض لما يكون صغير رايحة التربة تجف بسرعة، خاصة لما يكون أيام الحر شديدة. لذلك نحاول نسقي على فترات كما قلنا 3 مرات، وعلى حساب كذلك نوع النبتة. مثل النباتات اللي تكون عندها جذور رفيعة مثل السجاد مثل الكالاتيا أو المرانتا راح نسقي بشكل يعني متقارب. وإذا كانت الجذور ديالها سميكة مثل العنكبوت أو كذلك مثل نوع من أنواع التراديسكانتيا عندها جذور سميكة، في هذه الحالة رايح نقوم بالسقي على فترات متباعدة. وحتى أن النبتة تعطيك إشارة لما الألوان ديالها تكون باهتة، يعني البنفسجي يكون باهت، الأخضر يكون باهت، تعرف أن التربة أو النبتة محتاجة إلى السقي. أو ذبول النباتات أو الأوراق بالنسبة للسجاد تعرف أن النبتة كذلك بحاجة إلى السقي. أما باقي النباتات فأقوم بسقيها بالخرطوم مرة في الأسبوع. يعني أنا عملية السقي ديالي نسقي النباتات بشكل عام مرة في الأسبوع، يعني جميع الأحواض نسقيها بالخرطوم. لكن النبتة اللي نلاحظها دبلت قبل ما يلحق الأسبوع، يعني قبل ما يلحق وقت السقي نسقيها عادي بالدلو، يعني حوض بحوض. لكن أنا الأساس ديالي أني أسقي مرة فقط في الأسبوع كما تلاحظوا. ووقت السقي يكون في وقت الغروب كما تلاحظوا، الأجواء مظلمة، حان وقت المغرب الآن ما بقالوش يدن. هذا الوقت اللي نسقي به، لأني كنت نسقي في فترة الصباحية يعني 5 أو 6 صباحا، تكون الأجواء لطيفة، ويعني التربة ما زالت ما سخنتش كما نقولوا حنا، ما تعرضتش للشمس المباشرة، يكون يستفاد منها الماء، النبتة تستفاد بالماء بشكل أفضل. لكن لاحظت أن الماء الصباح يكون فيه مواد كيميائية، لذلك خافت النباتات تتأثر بتلك المواد اللي تلقوها لتعقيم المياه. لذلك فضلت نسقي في المساء، تكون هذيك المواد تخفضت النسبة ديالها أو انعدمت تماما. كما تلاحظوا هنايا الجيرانيوم الأوراق ديالو كيف أصبحت صفراء بسبب الحرارة الشديدة والشمس المباشرة اللي يتلقاها طيلة النهار. هذه هي الطريقة ديالي في السقي والوقت اللي نسقي به. هنا نسقي جميع النباتات الاستوائية، كل النباتات نسقيها مرة في الأسبوع فقط، يعني حتى نتأكد أن التربة جفت تماما باش نسقيه للمرة الثانية. من بين الخطوات اللي نقوم بها كذلك هي تنظيف الأوراق. تنظيف الأوراق هي خطوة مهمة لكل نبتة، يعني خاصة النباتات اللي عندها حجم أوراق ديالها كبير. هي في الحقيقة أنا لما نسقي النبتة نقوم بغسل النبتة كذلك في نفس الوقت، لكن بعض النباتات يعني تحتاج إلى عناية يعني أكثر، يعني دقة. أحيانا بعض النباتات نقوم يعني بمسح الأوراق ديالهم بمنشفة. المنشفة عادي نبللها بالماء، أو أحيانا نحط لها الصابون السائل، أو أحيانا باش نضرب عصفورين بحجر. المنشفة هذه نبللها كذلك بالكحول الطبي ونمسح الأوراق يعني بشكل يعني جيد باش نتفادى أي حشرة تقدر تكون يعني في الأوراق ديالي. لذلك نقوم بهذه العملية من حين إلى آخر. شوفوا الأوساخ الموجودة على الورقة لما يعني تمسحها بهذا الشكل، يعني ننظف الأوراق ديالي ونكون قريبة من النباتات بشكل أفضل.
واللي النباتات الداخلية كذلك. النباتات الداخلية حتى هي تتعرض إلى المشاكل في فصل الصيف. المشاكل اللي تتعرض لها هي قلة الهواء، لأنه في فصل الصيف أنا نقوم بغلق النوافذ، ولذلك رايح يكون الهواء يعني ما كانش الحركة تاع الهواء غير موجودة، وهذا يأثر سلبا على النباتات. من بين النباتات الموجودة عندي هنايا بعض فقط الشتلات. عندي هذه شتلة مونستيرا وضعتها هنايا يعني تنمو في الماء. عندي السانسيفير، يعني نحاول نوضع النباتات اللي ما تتأثرش بشكل كبير، ولكنها تأثرت، يعني أحيانا تتأثر والأوراق ديالها تذبل. كذلك هذه سانسيفيريا القزمية اللي تجي على شكل وردة وضعتها هنايا. يعني كذلك النباتات اللي نوضعها هي نباتات يعني باللون الأخضر، يعني اللي ما تلقاش يعني اللي ما تسحقش الضوء السطحي. هذه نوع من انواع الايفوربيا. هذه فقط النبته صاي اصبحت اعواد جافه، يعني راح نقوم بتغييرها. ونبته البوتوس جالدن كذلك، هذه النبته كذلك احيانا تتاثر، يعني تجف بشكل كبير، الاوراق تتساقط، احيانا نشوفها صفراء يعني بشكل كثير، يعني عندي عدة أوراق صفراء تتأثر أحيانا بهذه الأجواء. هذو النباتات يتعرضوا للإضاءة الموجودة في البيت، الإضاءة الطبيعية. عندي نافذتين، هذه النافذة الشرقية اللي تلاحظوا فيها تعطيني الضوء، وكذلك النافذة اللي تجي مقابل هكا كما تلاحظوا. عندي نافذتين يتلقى الضوء الشمالي وكذلك الضوء الشرقي. كذلك التنقية أو يعني العناية بالنباتات، كذلك نقوم بالتنقية، يعني ننزع الأوراق التالفة، الأزهار الدابلة، يعني باش نخلي النبتة في أحسن مظهر لها. كما نبتة الكانا هنايا نقوم بنزع الازهار اللي ظهرت لي صبحت التالفه، ونقي النبته ديالي بهذا الشكل، يعني بشكل دوري. يعني انا نقي في كل مره، لذلك لما جيت نصور العنايه بالنباتات ما صبتش كيفيه تنقيه النباتات، كنت نقيت كلش، يعني ننظم يوم بيوم، نراقب النبته ونحي كل حاجه يعني في وقتها في حينها. لما نشوف ورقة يعني دبلت ننزعها. لذلك يعني النباتات يعني بشكل عام يعني نشوفهم في صحة جيدة. وهذه العقلة في حالة الإزهار كما تلاحظوا بدأت تعطيني براهين زهرية. نبتة المارنت هذه كما تلاحظوها عندها عدة أوراق يعني جافة وتالفة، لأنه النبتة هذه تجف بسرعة وموضوعها في حل مكان يعني ننسى عليها. لذلك تلاحظوا الأوراق ديالها جافة وعندها سيكان جافة. كذلك العناية راح تكون بشكل دوري كباقي النباتات. كذلك الخطوة الموالية هي مراقبة الحشرات. الحشرات تهاجم النباتات في فصل الصيف، والنباتات كاين نباتات تتعرض بشدة للحشرات، كاين نباتات مقاومة. أنا نراقب النباتات اللي تهاجمها الحشرات كما من نبتة المارنتا اللي تلاحظوا فيها تهاجمها المن القطني، هذا كيهاجمها بشدة، خاصة الورقات الجديدة. الجيرانيوم كذلك تهاجم الدودة الخضراء في الأوراق يعني تحت الورقة وفي البراعم الزهرية كذلك، وتهاجم كذلك حشرة يعني تأكل الساق ويصبح الساق هذاك أسود يعني تسوس، وبالتالي نفقد النبتة. لذلك الجيرانيوم يعني نراقبه بشكل دوري، حتى أني نرش أحيانا المبيد الطبيعي حتى وإن لم أجد أي حشرة، يعني كوقاية فقط للنباتات. هذه بالنسبة للجيرانيوم. كذلك عندي نبتة السجاد. نبتة السجاد كذلك عرضة للدودة الخضراء، وهذا هو الوقت ديالها، يعني الوقت ديالها شهر أوت سبتمبر يعني تبدأ تنتشر. لذلك نراقب النباتات يعني عن كتب، نشوف الأوراق هل بها ثقوب، الفضلات ديالها نقط سوداء نصيبها منتشرة على الأوراق أو في الأرض، وبالتالي نعرف أن الدودة الخضراء يعني انتشرت في النبتة. لذلك نراقبها عن كتب. هكذا نعزل النبتة ونقوم برشها بالمبيد الحشري سواء الطبيعي أو الكيميائي ل3 أيام على الأقل، ونشوف نلاحظ يعني النتيجة بعد هذه المعالجة.
هكذا كانت جولتنا مع النباتات وأهم الأشياء اللي نعتمد عليها في فصل الصيف للعناية بالنباتات. أهم شيء وكقاعدة ما نتعاملوش مع النباتات بنفس الطريقة، لكل نبتة عندها قاعدة خاصة. إن شاء الله يكون هذا الفيديو نال إعجابكم، إن شاء الله تستفدوا منه ولو بمعلومات بسيطة. نتلاقاو إن شاء الله في فيديوهات أخرى بحول الله، وسلام.